الله أكبر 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 ما أشرقت شمس هذا اليوم الأبر إلى يوم الدين الله أكبر ما اجتمع المسلمون في جميع أنحاء المعمورة لصلاة العيد الله أكبر ما صلوا وعنت الوجوه للحي القيوم الله أكبر ما نهروا وشكروا الله على نعمة الإسلام الله أكبر ما أكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر الله أكبر ما كبر كل مكبر فقال الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله وحده لا إله إلا الله وحده أنجز وعده ونصر جنده وهزم الأحزاب وحده لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو الحي القيوم الذي لا يموت أبدا بيده الخير والفضل والمنة والنعمة وهو أهل المجد والعزة والمغفرة والكرم والثناء الحسن وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين نحمده سبحانه وتعالى جعلنا مسلمين وهدانا بسنة سيد المرسلين وكتابه المبين ووفقنا إلى خير شريعة وأشرف دين ونشكره عز وجل سيرنا مؤمنين قائمين بالحق مائلين عن الباطل ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له جعل الأعياد مواسم أفراح الدائمين وأيام سرور المتعبدين فما أعظم فرحة المسلم إذا صلى ونهر وشكر الله على نعمة الإسلام وكفر الله أكبر الله أكبر الله أكبر ونشهد أن سيدنا ومولانا محمد ومولانا محمدا عبد الله ورسوله المفضل السيد العظيم المبجل اللهم صل وسلم وبارك على حامل لواء العز وصاحب الطود المنيف صاحب القرة والتعديل المذكور في التوراة والإنجيل اللهم صل وسلم وبارك على من رفعت له ذكره وشرحت له صدره ووضعت عنه وزره اللهم صل وسلم وبارك على عبدك محمد خاتم الأنبياء وخير الأولياء وأبر الأصفياء اللهم صل وسلم وبارك وأكرم على من تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا ضال أو هالك اللهم صل وسلم وبارك وأكرم وأنعم على سيدنا ومولانا محمد خير المرسل إلى خير أمة بخير كتاب منزل في خير ليلة نبي الهدى بحر الندى أعظم الخلق جودا أكرم الخلق يدا وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين أولي العون على الطاعة والتعالى.